السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع على شكل النجمة، وده طبعا بناء على طلباتكم البنوتة أو المدام اللي طلبت مني إن احنا نشغل مربع على شكل النجمة ومربع على شكل الهلال لعمل مفرش للسفرة لزينة رمضان. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بسم الله الرحمن الرحيم. مش شرط مربعنا النهارده بس يكون مفرش للسفرة، لا احنا ممكن نعمله كمان مفرش للسرير او بطانية بيبي، وخصوصا هنعمله نجمة خماسية. كتير سألتوني لان اشتغلت معاكم كتير مربع النجمة بشكل سداسي. سألتوني ليه مش بعمله بشكل خماسي. هو مجرد بس الباترون اللي انا بمشي عليه ساعات بيكون مرة نجمة خماسية ومرة بتكون نجمة سداسية، والنهارده هنشغل مع بعض ان شاء الله بطريقة النجمة الخماسية اللي هي بتكون مكونة من 5 أضلاع او بتكون مكونة من 6 أضلاع. هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. انت طبعا بتقدري تختاري الألوان اللي انت عاوزاها، ممكن تشتغلي بلون واحد المربع كله، ممكن تشتغلي بلونين على حسب ما انت حابة، وممكن كمان 3 ألوان. يعني احنا هنبتدي نشتغل سطر 2 3 4. أول سطرين بنشتغلهم بلون، وبعد كده السطر رقم 3 بلون، وبعد كده السطر رقم 4 بلون، أو انك تشغلي زي ما قلنا لونين أو لون واحد. ببتدي في البداية بسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. في البداية هبتدي اكون 5 سلسلة. عشان اكون سلسلة بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم. هسحب الخيط واخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5. هسيب ال4 سلاسل الاخيرة واروح لاول سلسلة اشتغلتها في الحلقة الامامية، بدخل وبسحب الخيط منها ومن الحلقة الموجودة عندي على الإبرة. خيط البداية بخليه معايا في الخلف وابتدي اشتغل داخل الدائرة اللي احنا كوناها. ببتدي اكون 15 غرزة عمود بلفة. هرتفع سلسلتين، 1 2، مش هعتبرهم اي حاجة من العدد، فقط هما بيكونوا مجرد ارتفاع، بتكون بالنسبة لي سنادة تسند لي الغرزة، يعني بتوصلني لطول مقارب للغرزة اللي انا هبتدي اشتغلها. طيب، ببتدي اشتغل داخل الفراغ 15 غرزة عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود؟ وده اول عمود هبتدي اشتغله زي ما احنا قلنا مع بعض، وبكرر كلامي تاني، السلسلتين دول مش اي شيء معايا خالص من العدد. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة اصبح معايا حلقتين، بدخل داخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة 3 حلقات، بسحب الخيط واخرج من حلقتين، هتبقى معايا حلقتين هسحب الخيط واخرج منهم. كده عندي عمود 2 3، وبكمل لغاية ما بيكون معايا 15 غرزة عمود بلفة. هكمل وارجع. في نهاية السطر أصبح معانا، نعد مع بعض بسم الله كده: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 غرزة عمود بلفة. هنبتدي في أول غرزة اشتغلتها سلسلتين ماليش علاقة بيهم. أول عمود فوق حرف الفي تحت الضلعين فرونت لوب والباك لوب، أدخل هسحب الخيط وهخرج من تحتهم، من تحت الحلقة اللي عندي على الإبرة بغرزة منزلقة سليب ستيتش. طيب، نبتدي نكون أضلاع النجمة الخمس. هبتدي ارتفع بسم الله: 1 2 3 4 5. من ال5 سلاسل اللي ارتفعتهم دول هسيب سلسلة واروح للسلسلة رقم 2 وابتدي اشتغل غرزة حشو. ازاي بشتغلها؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج معايا على الإبرة حلقتين، بسحب الخيط واخرج منهم، بكده بكون شغلت غرزة حشو. الغرزة اللي جاية غرزة نصف عمود، بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف لفة واحدة أصبح معايا حلقتين، هدخل فراغي في الحلقة الخلفية الباك لوب، هسحب الخيط وأخرج معايا على الإبرة 1 2 3 حلقات، بسحب الخيط وأخرج منهم هما التلاتة. الغرزة اللي جاية عمود بلفة، وطبعا شرحناها مع بعض. الغرزة اللي جاية فيها عمود ب2 لفة. زي بشتغله بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط على الإبرة 1 2، معنى ان الف الخيط على الإبرة 1 مرتين كده. 1 2، اللفتين اللي لفيناهم الحلقة الأساسية يبقوا 3 حلقات. الغرزة الأخيرة بدخل في الحلقة الخلفية أسحب الخيط وأخرج، كده بقى معانا 4 حلقات. هسحب الخيط وأخرج من حلقتين، هسحب الخيط وأخرج من حلقتين، هسحب الخيط وأخرج من حلقتين 3 مرات، بسحب الخيط وأخرج من حلقتين. دي الغرزة اللي انا كنت طبعا زي ما احنا شايفين ابتديت من فوقيها. هبتدي اسيبها واسيب بعد منها 1 2 واروح اشغل في الغرزة اللي بعدها غرزة منزلقة سليب ستيتش، وبرجع تاني بكرر 1 2 3 4 5. هسيب سلسلة واروح اشغل حشو في رقم 2،
نصف عمود في اللي بعدها، عمود بلفة واحدة، عمود باتنين لف. المكان اللي شبكت فيه بسيبه، وبسيب بعد منه فراغين، واروح للفراغ اللي بعده بشبك بغرزة منزلق، وبكرر الخطوة دي لغاية ما اوصل لنهاية السطر. تاني بوصل لنفس المكان اللي انا ابتديت منه، هكمل وارجع له. رجعت لكم تاني وكده بعد ما كملنا اخر ضلع معانا من الاضلاع الخمسة. ببتدي طبعا الغرزة اللي انا كنت فيها بالمنزلقة بسيبها، وبسيب بعدها فراغين، واول فراغ ابتديت اشتغل فيه هو ابتدي ادخل اسحب بغرزة منزلقة. في المرحلة دي كده خلاص النجمة معايا اكتملت. ببتدي، وعلى فكرة لو عاوزين نعمل فرع زينة من النجمة، بنكون نجمات زي ما احنا شايفين، وبعد كده في جزء واحد من هنا ببتدي اشتغل سلاسل، وباجي لغاية المكان اللي هو فوق اي ضلع من اضلاع النجمة مكان السلسلة، بشتغل غرزة حشو واحدة، واكمل 15 سلسلة حشو على النجمة اللي بعدها في ضلع واحد، وهكذا. بيكون معايا فرع زينة حلو جدا وجميل لو انا مش هكمل يعني المربع. ابتدي اسحب بقى الخيط من هنا، وابتدي اسيب 10-15 سنتي من الخيط واقصه في ظهر الشغل بإبرة التنظيف. ببتدي انضف كل الشغل بتاعي. طيب في المرحلة اللي جاية ببتدي بقى انا عايزة اقفل الشكل بتاعي على شكل المربع. هبتدي اجيب لون جديد، وهدخل عند اي مكان عندي هنا كان مكان السلسلة اللي احنا كنا سايبينها. دي السلسلة اهي، المنفذ طبعا بتكون ضيقة شوية بس ايه معلش. بقفل العقدة بتاعي وبسحب الخيط الجديد من المكان ده. هرتفع سلسلة، وفوق المكان ده ببتدي اشتغل غرزة حشو، وبعد كده ببتدي اشتغل على الغرز الموجودة معايا كلها. هلف الخيط على الابرة فوق غرزة الحشو اللي كانت موجودة عندي من تحت، هبتدي اشتغل غرزة نصف عمود، بعد كده غرزة عمود بلفة واحدة، بعد كده غرزة عمود بلفة ممتد، بلف الخيط وبدخل بسحب الخيط وبخرج معايا كده 3 حلقات. الممتد انا في العادي بلف الخيط واخرج من حلقتين وارجع الف الخيط واخرج من حلقتين، اما في الممتد بلف الخيط في الاول مره الاولى واسحب من حلقه واحده، وارجع الف الخيط بعد ما يبقى معايا 3 حلقات تاني، بلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. طيب اخر غرزه هبتدي اشتغلها، واشتغل غرزه كمان اللي هي الاولى من المجموعه اللي بعدها. هلف الخيط مرتين وغرزه عمود باتنين لفه، بس مش هشتغله لاخره. هدخل اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، اسحب الخيط واخرج من حلقتين. مش هسحب بقى الخيط واخرج من الحلقه الاخيره والحلقه الاساسيه، لا لسه هلف الخيط كمان مرتين، وهروح لاول غرزه عندي هنا من المجموعه اللي بعدها، وابتدي اشتغلها بردك لغايه نصها. نسحب من حلقتين، نسحب من حلقتين، ونخلي الحلقه الاخيره. كده بيكون معايا على الابره 3 حلقات الاساسيه، والعمودين اللي اشتغلتهم لغايه نصهم بلف الخيط واخرج من الثلاث حلقات مره واحده. ارجع اشتغل عمود بلفه ممتد، بخرج مره واحده بس من حلقه، وارجع اخرج من حلقتين، ارجع اخرج من حلقتين. عمود بلفه عادي، نصف عمود، وابتدي اشتغل غرزة حشو فوق السلسلة اللي بتكون عندي طبعا هنا في الحرف دي. تاني برجع اكرر غرزة نصف عمود فوق الحشو الاولى، غرزة عمود بلفة واحدة عادي، غرزة عمود بلفة ممتد، غرزة عمود باتنين لفة بس مش بشغله لاخره. اسحب من حلقتين، اسحب من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة. هلف مرتين كمان واروح لاول فراغ موجود عندي اهو، واشتغل عمود باتنين لفة بردك لغاية نصه. وفي النهاية بسحب الخيط واخرج من الثلاث حلقات الموجودين عندي على الابرة. عمود بلفة ممتدة، عمود بلفة عادي، نصف عمود، غرزة حشو بتكون فوق السلسلة اللي عندي في المكان ده. وبفضل اكرر بنفس الطريقة لغاية ما بقفل كل الشكل الموجود عندي. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني، وفي النهاية زي ما احنا شايفين بعد ما قفلنا خلاص الشكل بتاعنا، ببتدي في اول غرزة اشتغلتها بقفل بغرزة منزلقة.
فوق اول فراغ هبتدي اشتغل نصف عمود، هرتفع سلسلة واحدة بس، وفي نفس الفراغ هبتدي اشتغل غرزة نصف عمود 1 هاف دبل كروشيه. بعد كده الثلاث غرز اللي جايين بشتغل فوقيهم 3 غرزة حشو كده، 1 2 3. ارجع اشتغل نصف عمود، وبعد كده عمود بلفة واحدة في الفراغ اللي جاي، عمود بلفة ممتد. بعد كده هنبتدي نشتغل عمود ب2 لفة، سلسلتين 1 2، وكمان مرة في نفس الفراغ هو كمان عمود ب2 لفة. بعد كده ببتدي اشتغل عمود بلفة ممتد في الفراغ اللي بعده، عمود بلفة عادي، نصف عمود، وبرجع اشتغل 3 حشو 1 2 3. برجع تاني نصف عمود، عمود بلفة عادي، عمود بلفة ممتد. الفراغ اللي جاي بشتغل فيه 2 عمود ب2 لفة. بعد كل عمود فيهم يعني بعد العمود الاول باخد سلسلتين، يعني ما بينهم سلسلتين، عمود سلسلتين كمان مرة في نفس الفراغ، عمود ب2 لفة. وبكرر بنفس الطريقة ان انا بشتغل عمود ممتد، عمود عادي، نصف عمود، 3 حشو، وهكذا بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلنا بيها الجزئين اللي فاتوا. هكمل وارجع لكم. في نهاية السطر بعد ما خلصت الزاوية الأخيرة آخر فراغين هبتدي أشتغل فيهم عمود بلفة ممتد، ثم عمود بلفة واحدة، وكنا شغالين غرزة النصف عمود في بداية السطر، بروح فوقيها وبقفل بغرزة منزلقة بالشكل ده. بيكون خلاص كده معايا المربع اكتمل زي ما احنا شايفين، قفلناه بالشكل ده. زي ما قلت لكم تقدروا تشكلوا 3 الوان، يعني اول سطرين بلون والسطر الثالث بلون والسطر الاخير، وممكن كمان لو حابين نزود حجم المربع نشغل سطرين او 3 كمان بعد السطر اللي احنا اسسنا بيه شكل المربع نفسه. طيب بالشكل ده انا لو حابه اشتغل تاني يا رندا لو هكتفي بهذا القدر خلاص هبتدي اشبك بغرزه المنزلقه او بالخيط والابره كل المربعات بتاعتي في بعضها. وطريقه التشبيك سواء بالخيط والابره او بغرزه المنزلقه موجودين ليهم 2 فيديو على القناه، كل طريقه فيهم ليها فيديو، وكمان معاهم اكتر من 10 فيديوهات تشبيك باكتر من طريقه مختلفه. طيب لو حابين ان احنا نبتدي نشغل سطر او سطرين تاني او 3 على حسب ما احنا حابين، كل السطور اللي انت حابه تزوديها بعد كده هتكون بنفس طريقة السطر اللي نشتغله مع بعض دلوقتي. ارتفاع سلسلتين وخلاص شغلي كله بيكون بغرزة العمود بلفة. السلسلتين دول مجرد سلاسل ارتفاع فقط لا غير. في نفس الفراغ بشتغل عمود، وانا مش هكترث او ههتم باي يعني غرزة عندي تحت هي نوعها ايه، لا يعني سواء حشو او نصف عمود او عمود ممتد او عمود ب2 لفة او بلفة، لا هشتغل فوق كل غرزة ايا كانت غرزة عمود بلفة واحدة، عمود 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 لغاية ما بوصل لسلسلتين الزاوية. وكل المربعات اللي هتشغليها تكون كلها نفس عدد السطور، يعني ما تجيش تشغلي مثلا مربع تنقصي منه سطر او مربع تزودي سطر، لا لازم يكون عدد الغرز في السطر الاخير موحدة علشان تقدري تبتدي تشبكي بطريقة سهلة وبسيطة ويعني نظيفة ومميزة. داخل بقى عندي هنا سلسلتين ببتدي اشتغل عمود سلسلتين عمود، وابتدي اشتغل على كل عمود يقابلني بغرزة عمود بلفة واحدة، وهكذا بكرر بقى في كل السطور اللي انا ببتدي اشتغلها مع نفسي بالطريقة دي، اني ببتدي اشتغل فوق كل عمود يقابلني عمود، ولما بوصل لسلسلتين الزاوية بشتغل عمود سلسلتين عمود او عمودين سلسلتين عمودين، مش هيحصل اي حاجة بالعمود اللي هيزيد معانا في كل زاوية من الزوايا.
وبكمل بنفس الطريقة، وفي نهاية السطر في اول غرزة بنزل تحت حرف الفي وبقفل بغرزة منزلقة. وزي ما قلنا مع بعض طريقة التشبيك يا اما تخيطي بالخيط والابرة وليها فيديو على القناة، او تشبكي بطريقة المنزلقة وبرضك ليها فيديو على القناة. اتمنى للي يحب يراجع طرق التشبيك ان هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول اعجابكم. اتمنى ان فيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. كل سنة وانتم طيبين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.